وبركاته. اليوم سنتعرف على méthode de séparation de variables pour l'équation de Schrödinger. حيث أنه في الحلقة السابقة كنا supposé que la particule se déplace suivant l'axe des x. mais الآن نحاولوا résoudre هاد l'équation بواحد لا variable. هي اللي كنت قلت لكم من القليل اللي تفهمها حيت فيها شويه الكالكول ماتيماتيك اي طويله شويه. نبداو على بركه الله. يا بسم الله. اول حاجه باش نفكو ديك ليكواسيون شرودنجر خصنا واحد الفاريابل. هاد الفاريابل هو غنديرو مثلا سي ديال اكس تي تساوي لنا c de x fois x t. عارفين دابا غنشدو هذا غنعاودوه هنا. شحال تصبح لنا القاعده؟ كنا قرينا في الترموديناميك انه الا كان عندنا ديفيرونسيال مثلا ديريفي بارابور مثلا تي الا كان غير يمكن نديرو دي سور دي تي. متفقين؟ يمكن ندير هادي في الاس ان قرينا الترموديناميك يمكن نديرو هاد الديريفي هادي على الشكل هاك. متفقين؟ دونك غنزيد دابا هنا غنتولي عندنا هي اي اش بار تي بارابور دي تي فوا سي de x fois x t تساوي لنا moins h bar carré sur 2 m t carré sur tx carré c de x fois x t. متفقين؟ باش غنديرو هنا غتبقى عندنا هي اي اش بار دي ديال اكس تي سور تي تي فوا سي دو اكس. يعني انا غندير ديريفي بارابورا تي حيت هذا بارابورا اكس غتكون زيرو. واخا غادي نشرحها بشويه باش كلشي فاهم. قبل ما نكمل هادي الا درنا مثلا بلاش اشتقاق مثلا ديال سي دو اكس فوا اكس تي حاجه تساوي لنا هذه تساوي لنا هي ديريفي ديال سي x par rapport à tt fois xt plus dérivé de xt sur tt fois c de x. عارفين هذا راه قريناه في الماط. تيكون عندك اف بريم ديال اكس فوا يغاك باش نديرو اف بريم نو ماشي بحال هكا مثلا غنديرو اكس فوا يغاك كل بريم شحال تساويني اكس بريم فوا يغاك بلس يغاك بريم فوا اكس. هادشي اللي درتو بالنسبه لهادي. ما علينا. دابا شنو عندنا هنا؟ ديريفي دو سي اكس بارابور تي هادي تساوي زيرو لانه هذا فاريابل تي وهذا فاريابل هنا متغير اكس. دونك هذا غيساوي زيرو. الا مشى هذا زيرو في اكس دو تي غيبقى زيرو. متفقين؟ شحال يبقى لنا ديريفي دو اكس تي بارابور تي فوا سي اكس. متفقين؟ هادشي اللي غيبقى ليا.
راه هو اللي درتو انا هنايا، متفقين؟ هاهو غنديرو تتساوي لنا موان h bar carré sur 2m dérivé par rapport à dérivé x carré. هنا عاوتاني لا ميم، هنا شنو عندنا؟ dérivé de c de x على x فوا x de t، يعني خاصني حتى هي نحاول نبينها باش بنادم ما يدوخش فيها حتى هي. عندنا هنا dérivé au carré ديال سي اكس فوا اكس تي بارابور اكس كاري، متفقين؟ دوك شنو غندير ديريفي كاري ديال سي اكس سور تي اكس كاري فوا اكس تي بليس ديريفي كاري ديال اكس تي سور تي اكس كاري فوا سي دو اكس، متفقين؟ هادي مكتساوينا الزيرو، انا جاتني الفاريبل اكس هنا اكس، دوك هادي غتكون. اما هنا هذا فاريبل تي وانا عندي اكس، بحالاش نعطيك مثال، تصور معايا مثلا هذا مثال اكزامبل مثلا عندك اكس تي تساوي مثلا دو تي بلس 3، وانا قلت لك اسيدي ديري الديريفي دو اكس تي بارابورا تي اكس، شحال غتعطيك؟ غنجي انا غنديرها بارابورا اكس، ها اكس كتدير زيرو، فهمتوني؟ هادي يعني هذا تساوي زيرو، دوك هذا كامل غيصبح كله il devient nul. داك شنو بقى لنا؟ بقى لينا هذا هو اللي غنحطوه. دونك عندنا سي اكس dérivé de cx fois xt، متفقين؟ هادي الا بغيتي تبان لكم دير ليها بحال هكا. صافي بانت. يلا دابا خصنا نكملو هادشي هذا شي ورقة اخرى باش يبان لنا هادشي مزيان. ايكال من مورا اش غنديرو؟ هاد اكس تي غنهبطوه هنا و هاد سي اكس غنهبطوه هنا، يعني شي تنقول اي حاجه اللي متغيره بارابور تي غنزيدو هنا، واللي يعني لو طون يكون هنا واللي زيكس يكون هنا، المتغير اللي تيكون فيهم لو طون يجي هنا اكس يكون هنا، يعني غتبقى عندنا هي اي اش بار ديريفي دو اكس تي بارابور تي تي فوا ان سور اكس تي. انا غنشرح كيفاش درت ليها. تتساوي لنا موان اش بار كاري سور دو زام، ياك باش يبان هادشي مزيان فوا تي سي دو اكس بارابور هنا او كاري، عفوا نسيتها، و تي اكس كاري هنا غندير فوا ان سور سي اكس. دابا سي اكس بحال غنقسم عليها، دوك الا قسمت على سي اكس هذا غيعطيك سي اكس سور سي اكس هي ان، دوك غيبقى لنا ان، يعني سي اكس سور سي اكس غيبقى لنا واحد، وهنا غنقسمو عليه حيت لا قسمنا هذا غنقسمو عليهم كاملين، دوك غيبقى لنا ان سور سي اكس هو هذا. عاوتاني هنا غنقسمو على اكس تي، الا قسمنا هذا على اكس غيبقى لنا واحد، دوك ما ولا واحد ان فوا هادشي، ونقسمو عليه هنا دوك هو هذا، او قسمنا على ان سور اكس تي. مفهوم؟ دابا غنزيدو نكملو.